ادخل جوه الجامعه. يا عم رايح فين؟ احنا هنشبشب ده وبعد كده نخش الجامعه. يا عم هو الجامعه دي بتاع يا عم هو كان يا عم يا عم ادخل شارب خمره وسجاير وريحته يا عم هو ادخل الجامعه ده جمالك انت ادخل. تعالى بس ادخل يعني اخش وشارب خمره كده جمالك انت يا عم انت بتشتري بشرب ولا بتشتري بعمل وانت يا عم هتجيب الفلوس يا عم الله يغفر يا عم ولا بيتكم ولا شاشه جمالك انت ولا الشيخ هيقول على المفازون يا عم ولا اي لا انا اعمل قاعده اعملها عالي صوت يا عم قدامي على راسك جمالك انت ولو شارب اقعد هنا يا شيخ قاعد استنى تعالى بس كف بقى ايدك 3 مرات لا ايدك 3 مرات 3 مرات بعد كده ممكن 3 مرات مضمضه الشيخ دخل الجامع شرب خمره وريحته سجاير كان يضرب بالسجاره ليه يقف قاعد عن جنبه؟ لا صح لا صح ما تمشيش معاك يعني. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. ولا الضالين آمين. إنه كان توابا. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. كابتن لازم قلت لي خليه يصلي او دي نام في الصلاه. لا بقول فتره يا عم اكيد يا عم لا اكيد مالوش سؤال. قوم يا عم من نومك وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. كده الله سبحانه وتعالى يعني الإنسان هتأتيه المنية في أي مكان وكان هيموت بره، ولكن الله سبحانه وتعالى عندما أراد له بالخير